العمل الإنساني، الرسول عليه الصلاة والسلام يقول في كل كبدة رطبة أجر عظيم. الله لا يحرمك الأجر، الله يعافيك. يقول هذه هي الحكام من ربيعة، تلحنت بفراقها توديعة، من عقب ما كانوا صاروا سوات المستلجة، بليعة تطرقعت من سندها لين هنده، من حاجتن يومون به بالبيعة، يبغونها صلح ولا عينوا شبابه وشيابها تفريعة، وناضت على صفوق المحزم مبطي بغداده، وشواهده تلميعة، ومعه ربع كاسبين الطايل، عبيد وعبد الله معه تطويعة، جنايز والجربة ومقدمها مزقام مبطي والخرط الوياعة، ومعاه ربع وناضت على صفوق المحزم مبطي بغداده وشواهده تلميعه، ومعه ربع كاسبين الطايل، عبيد وعبد الله معه تطويعه، جنايز والجربه ومقدمها مزقام مبطي بالفخر تلويعه، زقام وشامانه معه ما خلى بيارجن صم الصخار الطيعه، زقام وشامانه معه ما خلى بيارجن صم الصخار الطيعه، وعبد الكريم احيها من سيره، حكام تكره سيرته وتشيعه. عبد الكريم احيها من سيره، حكام تكره سيرته وتشيعه، واثني على ابو سعود في كل طاري دهام واللي خلفوا جميعه. شيخ لنا غصب يا خشم العايل، وعقبه تدوس نترعك تتريعه. وخالد العلي، تحيه لخالد العلي. خالد ابو نواف نسل القايد دهام واللي يحصونها منيعه، واحمد ابو مشعل نسل الباشا بالليل الاظلم فرع التفريعه. أولياء خلصنا من عموم العالم، للشيخ عبد الله تيجي تسريعه، متشيع بالطيب ما هو برافض، وشيعتها طيب شيعة بالشيعة. زيزوم لا قبله ولا من عقبه، شامان مثلك للرقاب يسيعه. احيي عبد الله الشمر عزه، حتى الكرم خذ طبعك طبيعه، اخير من شيخان تلبس وشته وعلمه من الضيعه لين الضيعه، ما تعرف الشيخ ولا تفقاب ولا يخترع دنق مع التخريعه. انت انوميس العريقه منك يشب حر للسمينه ريعه، يحتار بك طنب الشواعر كله، اديبها ودكتورها والهيعه وسلمى وحايل، علمك املفاها ولا سلمي هو شاهده وذيعه، وقبل سلامي كثر ما في مكه على الغلا والود في تبديع وسلام. مبدع، تعيش، تسلم، تعيش.